حصريا. لو سألني الورد عنك زفت ألينا الراجي. لو سألني الورد عنك 05 علميني واش أقول 35 وين وصفت أول جمالك كيف بوصل لآخرة رقتك وردة وروحك كالطبيعة الساحرة عذبة الأطباع عذبة الأطباع وأكثر جوال أنت يا العف الخجول من اللي فات الدنيا وانتي مثل غيمة ناطرة عالية أصل عالية أصل ومطرها كل ما جاد بنزول حصريا مثلها انتي كريمة وهي مثلك جوال وهي مثلك طاهرة اعذب حروف الشعر واغلى معاني 4 6 6 اعذب حروف الشعر واغلى معاني 07 الكلمة المحظورة شرفوني 18 حاولت اعبر ما قدر تعذروني والأم يا بكتب نبض قلبي وغني ندى روائع ودمع الموادع في الحاجر عيوني جوال من صلغ 05 من صلغ اللي بالمشاعر الدفين 35 بدونها ما عيش ولا تعيش دوني هاتف وابوي الغالي 07 ابوي الغالي يرفع الراس طارين 18 كريم يا قلب العطوف الحنوني اعيش طول العمر ونفتخر بيه راعي النخوة ويبقى لي حياتي وكوني جوال والإخواني أبدي من ضميري خوافي 3 4 وأعطي لهم حبي مثل ما عطوني 4 6 6 وبارك لشريك عمري وهني ضياء دنياي ذخري وعوني 1 8 أغلى مشاعر حب من قلبي أسكين باسم الغرام اللي يحرك سكوني لدى روائع وصول زفت ألينا الراجي على الحب جوال 05 وكن دايم 3 4 عند حسن الظنون 3 5 ومني جزيل الشكر والحب كاسي الكل من في زفتي ساعدوني 2 2 هذا شعر 1 8 9 8 لحبابي يلي بس سرور اغمروني لدى ولحظة وداع الغالي زفت ألينا الشوف غالي جوال حرك أحاسيسي 05 وهيّ رجوني 3 5 وقت الوداع القلب 4 6 ما هو بقوي ولوه بكيف القلب 0 7 ما ودعوني 2 2 ولوه بكيف القلب 1 8 ما ودعوني من حسنك ذهول وكتبت لين صارت شاعرة وذهلة في كل حاجة انت يا بنت الأصول في هدوئك في كلامك والمعاني العاطرة لو سألني الورد عنك علميني ويش أقول وإن وصفت أول جمالك كيف بوصل لآخرة وإنت روضة من حلاها كحلت عيني الفصول رقتك وردة وروحك كالطبيعة الساحرة تفاصيل ابتسامة تاخذ الباب العقول باردة على القلب كنها نسمة حلوة عابرة هذا انت وما ابالغ لو اقول اني العذول من كثر طيبك دعالك بالسعادة الغامرة صدقيني انت غير صدقيني لو أقول أنت حاجة نادرة لو سألني الورد عنك علميني ويش أقول وإن وصفت أول جمالك كيف بوصل لك